رسالة لهدول كلاب الأسد يلي عم تعمل مراجل، كلابه كلابه للأسد، هدول جماعته. رسالة بتحب تسمعها، بتحب إن شاء الله 60 عمرك ما تسمعها. هي مو نصيحة لك، انت ما بتفرق معي لا من قريب ولا من بعيد. يلي بيفرق معي هي بلدي، الأمن تبع بلدي. اي والله بقول لك اتقي شر الحليم إذا غضب. ترى والله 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 العالم عاملة كرامة لأحمد الشرع، عملت له كرامة. والله مو الجيش الحر، مو الجيش الحر، والله الشعب يلي بده يطلع يقتلكم بالشحاطات، ترى قلبهم مليان منكم. انتو شركاء لبشار قولا وفعلا، انتو شركاء بالدم، انتو شركاء بالقتل، انتو شركاء بالاغتصاب، انتو شركاء بكل المجازر يلي صارت بسوريا، انتو شركاء. ترى الناس لهلا عم بتكارم احمد الشرع وعم تكارم العالم. ترى والله اطفال، والله ارتال الى بداية ما لا نهاية. والله عم بتكارم، والله العظيم، والله عم بتكارم العالم، احمد الشرع وغيره وغيره. والله اذا طلع الموضوع وزودتوه عن حدا، والله لا تلاقوا العالم عم تطلع بالشحاطات عم تقتلكم، قسما بالله بالشحاطات بدها تقتلكم. الانذار الاخير، ترى العالم قلبها مليان منكم، ها قلبها مليان منكم، ترى موجوعين منكم، لأنيكم ظلمة، لأنيكم كفار، لأنيكم أندال، لأنيكم أم عصعاليك، ما بتفرقوا شيء عن بشار. لا تقول أنا مالي علاقة وأنا ما دخلني، والله كلكم سواسية، والله ما بتفرقوا عن بشار ولا بميلي. قري مري فري، العالم عم بتكارموا لأحمد الشرع وغيره. والله شفت بعيني أرتال، والله من الشعب، قسما بالله من الشعب، طالعين يدعوسوا عليكم. قلبهم مليان منكم، قلبهم مليان منكم. التحذير الأخير، تسمع ولا لصباطي ما تسمع؟ من الأخير يعني.